أفادت المديرية العامة للأرصاد الجوية بأنه من المرتقب تسجيل طقس حار إلى غاية يوم الأربعاء بعدد من مناطق المملكة، حيث توقعت أن يكون الطقس حارا ما بين 37 إلى 42 درجة اليوم الاثنين بعملات وقليم كل من تونات، تازا، قرسيف، تورير، الفقيه بن صالح، خريبكا وبني ملال. وأشارت المديرية العامة للأرصاد الجوية إلى أن الطقس سيكون حارا أيضا ما بين 40 و 45 درجة إلى غاية يوم الأربعاء بكل من عملات وأقاليم زاغورة وطاطا وأسزاق وسمارة وبوجدور وأوسرد ووادي الذهب.